لله على سلامتكم. الله يسلمك. دابا راه عاد زدنا في هذه الارض. الحمد لله. انت من الساكنة من هنا سيدي؟ انا راه من 62 وانا هنا في هذه الارض. وشنو رايك في الشيء اللي وقع هنا؟ واش انا رايي انا دابا القهوة راها مقابله مع هاد الارهاب وممدين ما جايبين. تخلعتوا سيدي اليوم؟ راه من اي مواطن غادي يتخلع، اي مغربي غادي يتخلع، اي شباب يتخلع، الا المسطي اللي ما عارف والو مرفوع عليه القلم. شنو تقول لهاد الناس هادو اللي بغاو يديروا هاد الشيء هذا؟ هادو ماشي شياطين، الشيطان يدور 100,000 شيطان، كتقول له بسم الله الرحمن الرحيم كيغبر، كتقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كتحس براحة البال. هادو راه ما بغاوش يعطيوك راحة البال، ماشي غادي يدمروا هاد المنطقة، غادي يدمروا المغرب. السائح لا بغى يجي ويسمع هادشي غادي يخاف على نفسه، لأنه واخا يكون جايب المناير غادي يتخلع إلا غرنا الخطوة الأولى والثانية وسمع هادشي يقول أنا فين غادي. شنو تقول الامن اللي تدخل واعتق الموقف؟ الأمن أنا كنشكره من هذا المنبر، كنشكر المغاربة، كنشكر الأمن، كنشكر الحموشي، وكنشكر السلطة. وهذه بلادي ودوزت مع المقاومة باقي صغير. هي سيدي انا دوزت معاه في 55 و 56 باقي صغير. كان بويا مقاوم وما تقبلش كاع الهدية، ما تقبلش الهدية من هاد المعمرين تهداو عليه ناس كنعرفهم الله يرحمهم، وانا باقي صغير وباقي فيا الروح ديال الوطن، لان انا بلادي هذه وطني هذا. انا نلعبها المنتخب شتو دار غلطه كنتبقى عاد واحد اللي غادي يدمر، الا خسرها كره في رجلو كنكعق. عاد انا واحد ارهابي ابليس نعله الله، هذاك ابليس من الدرجة الاولى غادي يدمرني انا، يدمر الشعب، غادي يدمر ولاد ولادي، وغادي يدمر بلادي، وفين غادي ندرج وفين غادي نعيش. انا دابا لا مشيت اي دولة مشيت كيسمعوك مغربي كيفرحوا المغرب، لان دار الكرم ودار وبلاد الامن وبلاد السلام، وكيف جي وكيف شي كيبقى كيدير تاريخ على البلاد تاريخ. غادي نقول لهم هذوك راه هما دمرونا حنا، كانوا يهزونا وغادي يذوبونا. قول لي الناس مساكن هنا المنطقة تخلعوا مساكن هنا؟ هاد المنطقة راه تفاجئوا الناس اللي بعقولهم تفاجئوا، ما منتظرينش هادشي. انا كنقول لك 77 عام. يتصدموا. انا 77 عام راه تفاجأت كيفاش هاد القضية لا يعقل، لان انا مغربي فين غادي نعيش؟ راه بلادي الخير موجود. الحمد لله ملي ما وقع والو وتدخل الامن الحمد لله واعتق الموقف. ربما يكون ولدي انا دايز وقع لي هادشي في بلاد اخرى، داروها في بلاد اخرى، غادي نحماق، غادي يولي يعني هادو كيخربوا البلاد. هادو ماشي غادي يخربوها، باغي يحرقوها. التخريب راه عنده حل، والله وبنادم الا حرقك عنده حل. هادو راه كانوا غادي يشدوا عيوننا ويتقبوهم. والحمد لله. والحمد لله ملي كاين الامن. كنشكر الحموشي من هذا المنبر، وكنشكر الامن من هذا المنبر بالدور ديالهم اللي جايين خطوة خطوة وحامينا. باش يوصلك جديد فيديوهات الأنباء تيفي تابونوا معنا في la chaîne YouTube وفعلوا الجرس.